أيها الأحبة، ما أجله من عنوان، وما أعظمه وأهيبه من موضوع، وما أشرفه ورب الكعبة من حديث. الله الذي لا يحب لذاته إلا هو. يشهد ربي أن قلبي الآن يرتعد. فلا ينبغي أن يتحدث عن الله إلا من امتلأ قلبه بهيبة الله وعظمته وجلاله، وقدر الله جل وعلا حق قدره. فالحديث عن الله حديث لا يتذوق حلاوته إلا المحبون الصادقون، ولا يعرف جلاله وقدره إلا الربانيون الموحدون المخلصون المخلصون. وأشهد الله ثم أشهدكم أنني لا أتحدث الآن عن الله جل وعلا من باب الشعور بالأهلية، وإنما من باب الشعور بالمسؤولية. وهذا ما تقرره وتؤصله القاعدة الأصولية: من عدم الماء تيمم بالتراب. الله اسم لصاحبه كل جمال، الله اسم لصاحبه كل جلال، الله اسم لصاحبه كل كمال. فهو الاسم الذي ما ذكر في قليل إلا كثره، وهو الاسم الذي ما ذكر عند خوف إلا أمنه، وهو الاسم الذي ما ذكر عند كرب إلا فرجه، وهو الاسم الذي ما ذكر عند هم إلا كشفه، وهو الاسم الذي ما تعلق به مظلوم إلا نصره وآواه، وهو الاسم الذي ما تعلق به فقير إلا أغناه، وهو الاسم الذي ما تعلق به مريض إلا عافاه، وهو الاسم الذي تستمطر به الرحمات وتستجلب به البركات وتستجاب به الدعوات، وهو الاسم الذي تستجلب به الحسنات، وهو الاسم الذي تستدفع به السيئات، وهو الاسم الذي به ومن أجله وبأمره قامت الأرض والسماوات. الله لا أجد أرق ولا أجمل من حديث عن الله كحديث الله عن الله. شهد الله أنه لا إله إلا هو، والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط: لا إله إلا هو العزيز الحكيم.